ازيكم عاملين ايه؟ النهارده بقى هعمل معاكم نوع من المعجنات حلو جدا وهاشش وسفنجي وطعمه حلو جدا. شايفين السفنجية قد ايه؟ كمان انا هنا حشيتها بميكس من الجبن. انت ممكن تحشي الحشو اللي موجود عندك، جبنة، شوكولاتة سبريد، شوكولاتة خام، اللي موجود عندك مش هيقول لا. تعالوا بقى نشوف الطريقة اللي عملنا بيها المعجنات القمر دي. اول حاجة بجيب معلقة كبيرة ممسوحة من السكر، وعليها كوباية من الحليب الدافي ما يعادل 200 ملي. وممكن تستغني عن الحليب ده وتحطي مية عادي، مفيش أي مشكلة. وكوباية من المية الدافية برضو ما تعادل 200 ملي. وهنحط كيس من الخميرة الفورية ما يعادل معلقة كبيرة مليانة. وهنحط بيضة. في ناس ما بتحبش البيض، عادي ممكن تستغني عن البيض خالص وتحطي علبة زبادي. مش متوفر عندك الزبادي، عادي مفيش أي مشكلة، استغني عن الزبادي والبيض. بعد كده بنحط معلقة كبيرة من الخل. وانتم ملاحظين ان انا كل ما بحط مكون بقلب كويس. بعد كده هحط كمان، هحط نص كوباية من الزيت ما يعادل 125 ملي من الزيت. هنقلب السوائل كويس. بعد ما تقلبيها وتتأكدي ان كل المكونات دابت مع بعض، تعالوا بقى نشوف الدقيق بتاعنا. عندنا 3 كوبايات من الدقيق، ولازم الدقيق ده يكون منخول كويس. هنحط الدقيق يعني كله، بس هنسيب منه شوية صغيرين كده، عشان في سوائل بتاخد دقيق كتير وفي سوائل بتاخد دقيق قليل. طب الدقيق ده قد ايه بالظبط؟ 750 جرام من الدقيق. انا على فكرة حطيت معلقة صغيرة من الملح، انا كنت هنساها، فانتي اوعي تنسيها. لو ما نسيتهاش حطيها على الدقيق، بس انا عشان كنت هنساها حطيتها دلوقتي. بعد كده هنشمر ايدينا ست كله ونبتدي نعجنها. انتوا زي ما انتوا شايفين العجينه سايله، فخدت الدقيق كله. فكميه السوائل دي خدت 3 كوبايات من الدقيق ما يعادل 750 جرام من الدقيق. بعد كده بتعجنيها كويس، وبتكون العجينه مطاطيه فيها حته تلزيق صغيره زي ما انت شايفه. غطيها بقى وسيبيها في مكان دافي لغايه ما تقلبظ معاكي. قلبظت كده وحجمها اتضاعف، فرغي منها الهواء وانزلي بيها على الرخامه وقسميها على 4 كورات، وكل كوره قسميها على 6. كميه العجين دي عملت لي 25 قطعه من المعجنات. بجد مفيش يعني توفير اكتر من كده، ومفيش احلى من كده. هتبتدي بقى تقطعي كل كورة على 6 قطع، وكل كورة تكوريها لازم تغطيها بفوطة مطبخ نضيفة أو أي كيس من أكياس التلاجة، عشان لو ما غطيتيش الكورات دي هتعمل معاكي وش للكورات دي، وش خشن كده. فانتي غطي الكورات بعد ما تكوريها، غطيها عشان ما تعملش وش معاكي خشن. بعد ما بقطع الكرات كلها واغطيها بكيس من اكياس التلاجة، بجيب اول كورة قطعتها واحشيها بالحشو اللي موجود عندك. انا هنا كان عندي ميكس من الجبن، وحطيت عليه كمان حبة البركة، وقطعت عليه فلفل اخضر وفلفل اصفر. والحشو زي ما قلت لكم اللي متوفر عندكم. بتفردي الكورة فردة بسيطة وتقفليها على شكل مركب، وتضمي شكل المركب ده على شكل كورة. شايفين؟ بفردها فردة بسيطة على الرخامة. وبعد كده بحط الحشو اللي متوفر عندك. حطي الحشو المتوفر عندك. في ناس بتحب تحشي بشوكولاتة خام، في ناس بتحب تحشي كمان بشوكولاتة سبريد. اي نوع جبن انت بتحبيه ينفع في المعجنات دي، عادي مفيش اي مشكلة. بعد بقى ما بحشي الكرات بتاعتي كلها، بروح حطها في صاج، تكوني دهنيه شوية زيت صغيرين، او فرده فيه ورقه زبده اللي متوفر عندك. لا تفردي فيه ورقه زبده، ما فيش ورقه زبده حطي شويه زيت صغيرين. وخلي مسافه بين كل كره وكره عشان يختمروا للمره التانية. كده غطيتهم وهسيبهم لمده نص ساعه عشان يختمروا للمره التانية. اختمروا للمره التانية، هتبتدي بقى تجيبي بيضه وتحطي عليها نص معلقه صغيره من الخل وتقلبيهم كويس، وتبتدي تدهني الكرات. مش حابه ان انت تدهني بيض، ادهني بالحليب عادي مفيش اي مشكله. طب ليه انا حطيت خل على البيض؟ عشان لو البيض فيه اي ريحه مش مستحبه. وزي ما قلت لكم ممكن تستغني عن البيض خالص وتدهني باللبن اللي هو الحليب، عادي مفيش اي مشكله. بعد ما بتدهني كل المعجنات بترشي عليها شويه سمسم او شويه حبه البركه. شايفين؟ عملوا معايا 25 قطعه من المعجنات. بعد كده بتدخليها فرن ساخن على درجة حرارة 220، وتحطي الصاج ده على الرف الأوسط لمدة 20 دقيقة. بعد 20 دقيقة هياخدوا معاكي لون ذهبي وحلو جدا. تطلعيها من الفرن بعد 20 دقيقة وتغطيها لمدة 10 دقايق. تغطيها بفوطة مطبخ نظيفة وتسيبها 10 دقايق. بعد 10 دقايق هتلاقيها اسفنجية خالص. شايفين؟
باينة ان هي اسفنجية وطرية جدا. كمان الحشو فيها طعمه حلو جدا. يا ريت تجربوها وتقولوا لي رأيكم في التعليقات، ولو عجبتكم تعملوا لي لايكات كتير وشير كتير. وبألف هنا مقدما. وكانت معاكم ليلى من قناة مطبخ بألف هنا مع ليلى.